بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عندما ترحل رحلات متعددة إلى دول نائية فلا تتوقع أن الذكريات التي ستحصدها ستكون ذكريات عادية، لا، بل لا بد من شيء من الإثارة. تمر بقرب ثعبان مثلا. سبحان الله، كنت أريد أن أتوجه إلى هذا المكان وكان بيني وبين هذا الثعبان مترين اثنين فقط، ولكن الحمد لله ربي يسلم. تكاد تسقط من أعلى فيل، تكاد تسقط في حفر أو من على ارتفاع. حتى السيارة تكون أحيانا على حواف الانهيار. ركبنا مركب تجديف خشبي بدائي مرة من المرات، فإذا القارب مخرق فاضطررنا أن نخرج الماء بسرعة قبل أن نغرق. مرة من المرات كنا في الطريق إلى العاصمة وقد تأخرنا بالرجوع من رحلة القرى إلى الغابات، والطرقات هناك ليست آمنة بالليل. ظلام في الغابة خطر، هناك بعض الحيوانات مفترسة، قد يكون قطاع طرق أو شيء مثل هذا، فالظلام خطر أن يبقى الإنسان في الغابة. فسبحان الله، قدر الله على السيارة التي أمامنا حادثا مروعا ونجانا بفضله هو سبحانه جل في علاه. أما إفريقيا فلا تخلو من حشرات غريبة. أخبروني الآن أنها من فعل أهل القرية. ماذا يفعلون؟ أصلا قبل أن نذهب فإننا نمر بمراحل من تطعيم، وأحيانا مع استعجال بالسفر لا نطعم، لا ندرك ذلك، ولكن كل هذه المخاطر لا تخلو من أحداث تعتبر طريفة نوعا ما. أريد من فضلك أن تتخيل معي هذا المنظر، كان كله ماء، الصخر اسود من شدة الحرارة والجفاف. شوف الأرض حارة، فصورني بسرعة الله يرحم أبوك. أنا بصور أهو. بعضها من طاقم تصوير. أنتم أثناء عرض المشاهد لا تسمعون تعليقاتهم على المشاهد لأن نغطيها بكلامي أثناء الحلقات، لكن اسمحوا لي أن أكشف لكم بعضا منها. وأنا لو قربت له عادي ممكن يديني بالزلومة. تمشي يا عم. هو فين اللي فيه؟ هو مش عايز يتصور. العجيب أن المصورين أحيانا يندمجون بالأحداث فيبدأون بالكلام مع الناس وكأنهم في حي من أحياء القاهرة. الصلاة على الصلاة يا رجالة. حنكليش حنكليش هدي جامد حنكليش على شط النيل بيركبوا. ذكرك في النيل ايام زرقاء. باي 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 باي. وتحدث لنا مواقف بعضها مع الأشخاص الذين نقابلهم. أحيانا تكون لنا مواقف مع الأطفال أيضا، لأن بعض الأطفال يروننا كائنات غريبة بسبب أشكالنا ولباسنا الذي ما رأوه من قبل. أما النوع الآخر من المواقف فهو مع الحيوانات. وبينما نحن نصور مدرسة بالصومال دخل علينا قطيع من البقر والغنم داخل ساحة المدرسة، ولما بدأنا بتصوير ذلك انطلقت إحدى الأبقار أعزكم الله في قضاء حاجتها بقربها. عادي عادي، لا يوجد شيء. لا صراحة قوية. ولا تسألني عن الرائحة بعد ذلك. يلا شوف. استغفر الله. في بعض الأحيان نجرب أشياء جديدة علينا، وأحيانا نرى تناقضا عجيبا. الصومال مثلا وجدنا كوخا بدائيا كأنه من العصور الوسطى، ولكنه قد وضع جهاز استقبال القنوات الفضائية، يعني مع أنه في كوخ لكنه لا يستغني عن القنوات.
لا شيء شيء أنت هي عرورتا إما كلام إسكول كي كلام ترى مقيم جود شيء فكرنا زين يرجع بهذا أم واحد قيسا كوخ فقير وربما ليس لديهم مزيد من الطعام ولا مزيد من المال، وهم يعيشون في أكواخ أشكالها بئيسة وصغيرة وعائلة كبيرة، ولكن لا يستغنون عن البث الفضائي، لابد من قنوات فضائية، وكأن هذا الأمر ضرورة من ضرورات الحياة. مرة من المرات في العاصمة الكمبودية كنت أنا نائما في السكن، فحاول أحد فريق العمل أن يتقمص دور مقدم البرامج وأراد أن يدخل داخل عزاء للبوذيين ليصور فيه. الحمد لله أنهم ما قتلوه، مباشرة أغلق المصور الكاميرا، وأنا حتى هذه اللحظة لا أعرف ماذا حدث بعد ذلك، ربما هم لا يريدون إخباري. والله احنا بنحاول ندخل جوه الكاميرا نشوف نجيب بالظبط اللي بيحصل جوه، هنحاول. خش بقى خش يا عم خش، ما تخافش، عجري ما تقلقش. على كل حال أرجو أن تعتبروا هذه الحلقة نوعا من تغيير الجو عن الحلقات الماضية، ولكننا عموما لن نتوقف عن إكمال تلك الرحلة التي هي أحلى رحلة.